مرحبا يا شباب مرة ثانية مع 4 نكهات شيشة 100%. من عمر نزلوا نكهات شيشة جديدة، للأمانة ما جربت نكهات جوي، ولكن هذه النكهات أنا أعرفها من عمر إنها نكهات شيشة وطعمها فعلا طعم شيشة وريحتها ريحة شيشة بالضبط. راح نبلش اليوم في نكهة الليمون، البي دبليو في ليمون شيشة الليمون. اللي شيش ليمون نعناع راح يحب هذه النكهة. طيرة كالعادة طبعا هذا سنجل كويل، نعطيكم الفيدباك مال هذه النكهة شنو كان على الار دي اي وشنو الطعم اللي حسينا فيه. خليكم معي. Don't try holler for a free 16. I'm sorry but I need to get paid. الليمون كان واضح فيها طعم معسل، الليمون كأنك قاعد تدخنه من شيشة بالضبط، حرقة البلعوم، البرودة شوي اللي بالنعناع مع طعم الليمون. ما هو حامض ما هو حالي، لا طعم ليمون تحسه فريش بمرورته الخفيفة، يعني معسل اشوفه صراحة 100%. هذا من ناحية الليمون، وخلونا نشوف اللي بعده اللي هو العنب. Don't try holler for a free 16. I'm sorry but I need to get paid. Can't get me on the phone, if you do you can tell by my tone that I need to get paid. I got orders telling me forget the beef thing, no double, you should go and get paid. I'll be in the wave even though I can't take it to the grave, but I need to get paid. Someone working like Nathaniel, engineer, somewhere. في اكسسوارز نكهات ماكس في جي، عشان كذي دخانها وايد كثيف. هذا الشيء وايد اتوقع لاحظته وانا قاعد اسحب واطلع الدخان، دخان فعلا كثيف. طعم العنب بالضبط كأنه مع الفحم، كأنه راس عنب انت مركبه وحاط فوق الفحم وقاعد تفيبه. هذه بالنسبه حق العنب. خلونا ندش بالعنب نعناع ومن بعده ناخذ التفاحتين. راح نقطر العنب نعناع مباشره لان النكهه مغاربه بس زايدين عليها النعناع. نشفنا القطن اللي تونا مركبينه حق تجربه النعناع، حق تجربه العنب عفوا، والحين راح نجرب العنب نعناع. طبعا لانها ماكس في جي تلقى النكهه ثقيله اساسا. انا انصح استخدام هذه النكهات بالذات على تانك سموك بيج بيبي. خذها مني وجرب وعطني رايك. Don't try holler for a free 16. I'm sorry but I need to get paid. Can't get me on the phone, if you do you can tell by my tone that هذا العنب نعناع نفس العنب اللي فات، ولكن زايدين عليه النعناع. اللي حسيت انه شوي صارت حالاتها اقل، صار فيها بروده حق الناس اللي تحب عنب النعناع. انا شخصيا من محبين عنب النعناع، بس للامانه ما راح ادخن هذه واحس ان انا قاعد ادخن عنب نعناع شيشه. العنب اوكي، بس عنب نعناع شيشه ما حسيته بالضبط لان حلاوتها شوي اقل. غير كذي النعناع شوي ماخذ على مروره غير عن اللي تاخذه في الشيشه. هذا بالنسبه حق العنب نعناع. وخلينا نشوف التفاحتين. هذه الاخيره يا الربع ماكس في جي 3 نكتي تفاحتين. وايد في ناس عاشقه التفاحتين وتحب تفيب او تدخن تفاحتين، كانت على الشيشه ومدمنه على التفاحتين. وايد انصحهم بهذه النكهه لانه راح تعطيك احساس التفاحتين 100%. طعم وايد مركز، تفاحتين صح، البروده اللي فيها خفيفه، شيء وايد حلو. راح نقطنها كذلك على الريلود سنجل كويل نفس ما قطرنا خواتها على القطن الجديد، وخلينا نشوف نسبه دخانها واداء شنو بيكون. Don't try holler for a free 16. I'm sorry but I need to get paid. شرب الشيشه التفاحتين انصحكم بهذه النكهه. طعم التفاحتين فيها واضح خصوصا على التانك، اتوقع راح تكون اوضح باكثر تركيز. عجبني بهالنكهات انك ما قاعد تاخذ فقط بس احساس المعسل، يعني ما قاعد تاخذ معسل عنب بس بروحه، ما قاعد تاخذ ليمون بس بروحه، ما قاعد تاخذ تفاحتين بس بروحه. تحس باحساس الولعه، تحس باحساس الشيشه، تحس باحساس الشيشه فعليا في هذه النكهات. هذا اللي حببني فيهم، فيها المروره، الامور اللي تحسها بالشيشه موجوده في النكهه. ما تحس ان هي نكهه فيب، لا اكثر ولا اقل. سكرها مو زايد، سكرها معتدل. الاربع نكهات مخصصه لاهل الشيشه، اللي يبي نكهات شيشه انصحه بي دبليو في نكهات تسوى.